السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة. قبل ما نبدأ الفيديو نصلي على النبي ونقول عليه الصلاة والسلام ونذكر ربنا ونقول ألا بذكر الله تطمئن القلوب. انا بقى طلعت لكم بقى اللحمة اللي انا كنت عاملاها. هتشوفوا في الفيديوهات انا كنت مشوحة اللحمة ازاي وكنت عاملاها ازاي. بس ايه ابقى اشوفها في الفيديوهات انا عملت ايه. دي لحمه ماعز كنت مشوحاها بالبصل والثوم والورق رورو والفلفل الاسمر والكمون وكل التوابل. خلاص كده ايه طلعت اللحمه كده بالشكل ده. ماشي. و ان شاء الله باذن الله انا بحب اطلعها في حله كده الاول كلها، عشان انا بقى ايه برش عليها شوية ملح وشوية فلفل اسمر، وبعد كده بقى ايه ناكلها بقى بتبقى جميلة وطعمها مش قادرة اقول لكم. شوية فلفل اسمر وشوية ملح بس. او خلاص كده هحط بقى ايه هحوش الحلة بس كده على جنب، واجيب الحلة دي كده واجيب الفلفل الاسمر اللهم صل على النبي الملح. خلاص ادي الفلفل ده بقى ايه الفلفل الاسمر او الابيض اهو الاتنين زي بعض، وهحط شوية ملح. تمام كده. ان شاء الله الفيديو هيعجبكم يا رب. اللي عجبه قناتي ينزل يشترك فيها ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد، وما تنسوش اللايك ثم اللايك ثم اللايك، علشان اللايك هو اللي بيرفع الفيديو. اديني اهو بقلب بقى ايه اللحمه وبقلب الفلفل الاسمر كده في اللحمه. شوفي ده يبقى طيبه طيبه طيبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ها وصلت لغاية فين؟ أنا بقى وصلت لغاية الملوخية الناشفة والرز أبو شعرية، وادي اللحمة الماعز وشوية مخلل بقى فلفل وزيتون. مش قادرة أقول لكم على جماله وحلاوته المخلل ده. عملت لكم أحلى رز بشعرية، وعملت اللحمة الماعز بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. حاجة كده تحفة، حاجة كده جميلة، واللهم دمها علينا نعمة واحفظها من الزوال يا رب. وده كان عشان النهاردة فضل ونعمة علينا. الواحد لازم يحمد ربنا على كل حاجة ويبوس ايده وظهره عشان ربنا يكرمه في كل حاجة. خلاص كده. وبعد ما اتعشينا فضلة خيركم بقى ايه ورايا مواعين كتير قلت لازم اصبنها. كانت المية قطعة عندنا وجت قلت بقى ايه اكمل بقى بقية المواعين. طبعا بحط كده شوية بريل على شوية مية، وبمسك بقى السلكة كده وادعك بقى ايه الحاجة اللي احنا طبعا غرفنا فيها واكلنا فيها. وبصراحة كان اليوم ده مش قادرة اقول لكم كان عامل ايه معانا. وانا كنت بقى اللهم صل على النبي عاملة بقى ايه بسبوسة وعاملة حاجات عشان كان عيد ميلاد ابني. فيعني كنت بجهز الطلبات، فكان يوم بقى كله مكركب كده بقى والمية كانت قطعة. حقيقي ما صدقت كده المية جت قلت بقى لا، طالما المية جت انزل بقى ايه على المواعين. ما خليش، انا بحب اخلي مطبخي رايق، ما بحبش اخلي مطبخي يعني مكركب ولا اي حاجة. لازم يعني بالليل يبقى المواعين مكفية واللهم صل على النبي مية مية يعني. تمام كده. بس فانا بقى ايه قلت خلاص اعمل لكم النهاردة كده اهو. بمسك بقى المواعين ابيتها كده مكفية، ما خليش طبق في الحوض. لازم كل المواعين تبقى بايتة ان شاء الله كده مكفية، علشان المية بصراحة بتقطع عندنا كتير. وانا مش عارفة الواحد يعمل ايه في المية دي بجد. كل شوية المية تقطع، كل شوية المية تقطع. المهم ايه انا بخلص بقى ايه حاجتي كده هوت واخلص اللي ورايا. بعد الاكل وبعد العشاء لازم امسك المواعين. اول ما نتعشى كده نعمل كوباية الشاي بعد العشاء، وبعد كده امسك المواعين ادعكها واصبنها واخليها قشطة كده.
بس كده اهو. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شايفين المواعين مكركبة عندي قد ايه يا ابويا؟ كانت مواعين كتير خالص، بس ايه بقى، مسكتها ما شاء الله، صبنتها كلها ودعكتها وخليتها قشطة، وكفيت المواعين وخليت المطبخ كده قشطة ورايق. عارفة انت مطبخك لما يبقى رايق تحس ان انت بيتك كله رايق، لو المطبخ مكركب تحس ان الدنيا كلها مكركبة فوقيكي بجد يعني. هو المطبخ اللي بيروقلك شقتك وبيروقلك دنيتك وبيخليكي مية مية. لكن لو مش رايق بتحس ان انتي وراكي هم، وراكي مش عارفة تعملي ايه. طب يا الواحد هيعمل ايه يا رب؟ طيب الواحد عايز يبقى ميبقاش وراه حاجة. لا انتي بقى بيقولك آم، روق لا، اكنس بيتك ورشه، ما تعرفش مين اللي هيخشه. انتي تكنسي بيتك وتروقيه وترشيه، ما تعرفيش مين اللي هيجيلك على غفلة. صح كلامي ده صح ولا غلط؟ لا بجد بجد، بالله عليكم كلامي صح ولا غلط؟ يعني المثل ده صح، اكنس بيتك ورشه ما تعرفش مين اللي هيخش. ليه بقى؟ انتي بتكنسي وتروقي وتظبطي دنيتك، حد جالك ضيف على غفلة يبقى حاجتك كده نضيفة ويقولوا عليك نضيفة ومروقة ومفيش أي حاجة. لكن لو سبت الدنيا تقلب تعدل مكركبة ومش عارف ايه والدنيا قايمة وقاعدة وجالك ضيف على غفلة، هتقولوا لا استنى لما اروق، استنى ما تخشش البيت لما اروق لما اعمل حاجة. ما ينفعش ما ينفعش، لازم حاجتك كده تبقى نظيفة ومروقة، ما ينفعش. فانا يعني بقول لكم لو انتوا حبيتوا قناتي انزلوا اشتركوا فيها وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، واشوفكم فيديو جديد ان شاء الله في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.